السلام عليكم الحبايب ديالي، نتمنى الله تكونوا على خير وبخير. المهم طولت عليكم بالهضره. المهم رجعت يوم المواد الغذائيه، نعم لا حول ولا قوه، ما شاء الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يعمل شي تاويل ديال الخير، نطلبوا ربي الحبيب يعمل شي تاويل ديال الخير، داكشي اللي بغينا نقولوا حنايا. الله يسمعنا شي اخبار خير. المهم بقيتوا معايا ان شاء الله، انتم كتشوفوا هذه الاكلة اللي وجدت معكم منينة ولذيذة، والله يرزق كل واحد والله يسهل على كل واحد. المهم هانتم كتشوفوا معايا كما قلت لكم اخوتي المتابعين، كلشي كنبين معكم، كنشارك معكم الحياة ديالي. المهم وهاد الحويته هادي كيخدم راجلي في البحر، كيخدم مع خوتي، المهم منا كيبيعوها. هذا العيش اللي كنعيشو به حنايا، وما كيشوف الطيبو والريح راه ما كيخدموش، راه هذا الشيء كيف عندنا عين محيد باقي في النبي راه صافي. المهم هانتم كتشوفوا معايا الحليب ديالي، بقيتو معايا دابا نقطع هذا الحوت وغنوريكم الطريقة اللي غنشرملها بها هذا الحوت، وديك الساعة نرجعوا للطاجين ديالنا ان شاء الله. دابا هانتم كتشوفوا معايا وبقاو معايا في الطريقة التحضير حتى النهاية ان شاء الله يا ربي. دابا كما قلت لكم الحبايب ديالي، هذه راه هذا الحوته كيقولوا لها شي السمية ديالها مرينه، ولكن انا سلختها وقطعتها طريفات صغيورين صغيورين، وبقاو معايا غنمشي نعدلو واحد الشرموله. ايوا ديك الساعة ودابا غنقي هاد الخضرة ان شاء الله، وديك الساعة نعدل ديك الهرزه اللي غنعدل لهاد الحوت. المهم بقيتو معايا غنقي هاد الخضرة كاملة، راني ما غنقشرش هاد الطوماطيش، الخضرة غنقشر البطاطا وتجي كما قلتي. دابا الخضرة تعز عليك تقشرها ولا تضيع فيها اللحم، راه خضرة غالية. المهم بديت تمشي تشريه. شوف هاد البطاطا كيف عندي كاملة مضروبة، وشريتها ب10 دراهم الكيلو، راه الله يحسن العون. عمري ما شفت بطاطا بيضة كتعمل 10 دراهم انا في حياتي. انا عارفه انا بطاطا حمراء بركان هذيك هي اللي كتعمل 1000 فرنك. المهم لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يحسن العون المساكن الدراوش والناس اللي كاريين، اللي عنده الدار ديالو بعدها لا باكم مخبع في الدويره ديالو، اللي كاري مسكين كاعي خاص يخلص الدار، كاعي خاص يشري المعيشة، كاع يخلص يشري كرا. الله يحسن العون، الله يحسن العون. قلبنا ما يحرق من هذا الشيء. ايوا نطلبوا ربي الحبيب يشوفوا شي حال هاد المسؤولين الكبار. فينهم هاد المسؤولين اللي باقين؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا نطلبوا ربي الحبيب الملك ديالنا يشوفنا شي حال من هاد المسؤولين اللي غلابين علينا واللي قويين علينا، القوية هو الضعيف. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. بقيتو معايا نقي هاد الخضرة كما قلت لكم الحبايب ديالي. ايوا وخليهم الله هو اللي يعاقب كل واحد كيتعدى على الدرويشي والله. دابا انا رجعت مع الشرموله اللي غنعدل الحوت، كنحك هاد الثومه كنقشرها، وعندي الربيع مقصص في الماكينة. ايوا نتوما كتشوفوا معايا كنعمل فلفل حمار، كيمون، المهم والملح. ايوا كنخلط مزيان، الصحتر ضروري، الصحتر المنسم ضروري، هذا كنعملوها الحوت. المهم هاد الحوت هاد اللي غنشرمل انا ملا الزيت، ولكن الحوت اللي غنشرمل الاخرى هذيك ما عملتلاش الزيت، متعي تشرموله بوحده. عندي الهرزه، حنا كنقولوا الهرزه هاد الحوت. المهم هانتوما كتشوفوا معايا دابا شرملت هاد الحوت، ودابا جيت ندا ازير اللي غنعملو في الطاجين. هذا الا بغيت تطحنو مع الثوم والمهم وشني سميتها والربيع، كطحنهم وكتعدلوا صحصار، كطحنهم كتعدل هرزه الطاجين. ولكن انا بغيت نعملها في قاع الطاجين بلا ما بغيتش شي نطحنها، شاركتها معكم عدلتها في قاع الطاجين وقطعت عليها طوماطيش ديالي. ايوا غنقطع البطاطا كاملة، نشارك معكم هاد الخضرات ديالي. المهم كيبغي يعمل الجلبانه، عندي فلفل مقطع في الفريج والله يحسن العون، كان تايس على الزمان ما كيكونوا عندي فلفل موجود كنقطعو كنعملو في الفريج في الثلاجة. المهم دابا احتاجتو عملتو مع الخضرة، وإلا بغيت عاود تخضر بالجلبانه وتخضر بإباون، وانا عدلت غير الحاجات اللي اقتصاديا عندي في الدار. ايوا نتوما كتشوفوا الطاجين ديالي وهذا. دابا انا عملت الحوته ديالي اللي غنطيب في الطاجين، هانتوما كتشوفوا معايا. وقطعت واحد الحامضه واحد طوماطيشه وخلطتهم في ديك الهرزه، ايوا وزوقت بهم من وجه الطاجين. يا سلام كيجي لذيذ الطاجين. المهم هانتوما كتشوفوا معايا، بقاو معايا حتى النهاية الحبايب ديالي، وما تنساوليش ال like و abonner. ايوا فعلوا الجرس، ايوا عملوا لنا شي تعليق زويونين. كنعمل شوية المرقه في ديك البواطه اللي كانت عندي فيها الحوت. عندي واحد الفروج مربي في السطاح ملعوق، كيبقى ويصرخ. المهم هانتوما كتشوفوا كنغطي اللي عنده السلوفان ولا عنده ديك اليماني والطاجين كتغطي به، وانا عملت غير الميكا. ودابا العيال اللي ما يبغيش ياكل الطاجين كنعدلو فريت. ايوا كنعمل ديك شوية د الحوت مقليه. المهم هانتوما كتشوفوا دابا الحوت ما بقى ياكلها حد، دابا كلشي رجع غالي، كلشي دابا الناس كيخاف من داكشي. والله حنا كيجيبوها راجلي والعائلة ديالنا كيخرجوا بحال البحرية ديالنا مساكن، كيبيعوها بنص بسيطه. الله يحسن العون، عاونا البحرية ميتهم كيخرجوا من البحر كيدوا على العذاب اكثر من دا الحوت اللي يجيبوا من دا الفلوس ديالها. شنو 100 درهم عاد تعمل لك؟ يمشي يباتوا ويقيلوا نص نهار في البحر وعاد يجيو. وشني اللي يجيبوا؟ يا ربي صندوق د الحوته ولا جد الصنادق يبيعوها من تما في البر ويجوا فحال مساكن 100 درهم من الواحد. فاين المخاصرة الانصاص وفاين المخاصرة الخيوط وفاين المخاصرة. الله يحسن العون، حتى واحد ما جبرها كيف بغاها، عين الله يعدلها من عنده. كي كنا جبرناها مزيانين في البحر كاع ما نعملو حتى حاجه، ما نخرجوش نخدموها ولا نعملو شي حاجة مع الرجال ديالنا. الله يحسن العون. والله حنا كيبقاو فينا الرجال ديالنا كنوضو نعاونوهم، ماشي كل وحده شنو تخطط. واحدة تخطط تمشي تخدم في المعمل، واحدة تخطط تمشي تخدم في الشركه، واحدة تخطط تعدل اليوتيوب. الله يحسن العون، دال واحد اللومه جهلنا. ايوا الحوت ديالي هذه سميتها المراين، قطعت طريفات صغيورين، مرينه كبيرة هذه كانت وقطعتها. المهم الطاجين ديالي ها هو دابا كيطيب كيشحر، كنخليه حتى يطيب ما يبقاوش فيها المرق غير شوية في القاع ديالو. المهم هانتوما كتشوفوا معايا دابا رجعت كنقلي الحوت، ساليت فريت بالقلي ودابا رجعت نقلي الحوت ديالي. ايوا هانتوما كتشوفوا معايا كنقليها بلاتي عليها، ولكن تشرموله د الحوت هي ما تعملهاش الزيت. الا عملت لها الزيت كتطلق ديك الليدام في الحوت، وديك الحوت كتنجم مدسمه بزاف. المهم دابا الطاجين ديالي ها هو طاب. ايوا الغديوي ديالي ها هو فين هو اللومه غدينا هيدا وغدا ويرحم الله، مشي يولي لوبيا ولا يولي العدسة ولا يولي الحميص. عيطت مع هذا الفيديو اللومه على مروحة ومريضه وعيانه شوية شايف الدراع، نزل هذا الفيديو اللومه باش ما نتعطلش على القناة ديالي ميكشي عليها. اللهم نبقاو نخدموا عليها شوية باقي ما شفنا. المهم احباباتي، المهم ما تنساوليش ال like، ما تنساوليش تزيدوا تدعموني وتزيدوا تشجعوني، والله يرحمكم الوالدين ديالكم، الله يرزقكم ما في النية ديالكم، الله يعمل شي تاويل ديال الخير ان شاء الله علينا وعلى جميع الامة الاسلامية. الله يسهل مصعب على اي مسلم.